وين شباب، شو اخباركم؟ معكم كريستيانو، رجعنا لكم بفيديو جديد. سويت البيت، سويت آلة التطوير اللي كانت ليكو. يا الله ولكو بعدين ما علينا. ليكو تفضل. هذا شو جابوا لهون؟ صح، شايفين هاي التطويرات. هذا عليه looting، sharpness 1 و mending knockback 1، fortune 3، efficiency V، mending mending و infinity و power 2. جاهزين تشوفوا الدروع يا جماعة؟ بتعرفوا انا ضليت من وقت ما خلصت هديك الحلقة وانا عم جمع XP. نعم، وجمعت صوف بشكل لا يصدق. فتلت الخريطة كلها مشان نجمع صوف. المهم خايف، ماشي كلن هيكو protection، protection 2، اهو protection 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 2، breaking 1 و mending. وهي حطيت لها اللي لقيناها بتبع ال piglin، protection 2 mending، حرام، protection 2 و mending، الخوذة protection 2 و mending. هلا ما علينا، راح نروح. جمعت كمان انا الهاي. نعم يا حبيبي خلاص جمعت هدول. وين blaze؟ blaze rod، blaze مش هنا. okay لقيتهم، لقيتهم. الحلقة اليوم انه نروح نقضي على التنين. ما بدي سهم، بكفي لانه عليه infinity. راح ناخد بلوكات، ناخد تبع ال Nether. راح ناخد، راح ناخد bucket مي، bucket مي اهم شي. نعم راح نسوي هدول السبعة، ثانية، اثنين، ثلاثة، بكفي حبيبي خلاص. okay سوينا 6. هلا رح ننام، هلا راح ننام. okay هلا شباب بدي لكم على شغلة بس يمكن ما تصدقوني. رح ارجيكم شغلة بس انا عن جد انا متوقع 100% انه ما رح تصدقوني. ليكو 6 enchanted golden apple و 16، بتذكروهم من الفيديو الماضي. ايه فتلت كل ما شافتات، كل شي اسمه بونرات، لقيت 6. نعم هلا رح نزت هاي تمام من هون. رح تطق، رح تطق، بعرف حظي والله حسيت. يا الله لو بتعرفوا كم مرة متت وانا عم جمع من netherite، وال والله تعبت. يعني شباب بدي لكم شغلة، انتو بدكن بدكن شو بدي لكم اياها؟ بدكن تجمعوا netherite على ارتفاع 20، ارتفاع مناسب. وصح ماني ناسي، يسلموا على الاثنين اللي اشتركوا جداد بالقناة، الله يخلينا اياهم. ومين بيعرفوا هذا اللي لوتناه، يمكن لوتناه. ثانية فوتنا. okay شو يا spider؟ لك انا يلا bye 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 bye. لا يا الله. احا راح يوعوني. نشيل هذا ابو ال crossbow المطور، مات، واع، انتحر. okay ملوتينه. شباب بدي اسوي MLG كرمالكم لعيونكم. هيكو هاي والله مو حلوة خلاص. انت كيف ما متت؟ دخيل الله، انت تبعي؟ لا انت مو تبعي. okay الله لا يوفقك. من هون كانت، ما هيك؟ من هنا. يلا رح تنزل. دخيل دخيل الله يسعد دينك. نذهب من هنا. okay في مي. تعرفوا انه انا ماني جايب معي خشب؟ هات كل هالخشب. ما عليكم. نسوي قارب. كسر هاي. يا رب ما تكون بالمي. بس ثانية هنا. يسعد هناك من هنا. خلاص يا حبيبي يلا. نياله هالكمبيوتر، على الأقل بيعرفوا، مو بيعرفوا، عندهم خصائص مو مثلنا. ما علينا الحمد لله. okay بنروح من هنا. تعرفوا شو نسيت جيب؟ نسيت جيب الصوف مشان قتل التنين. ماشي ثانية. okay شباب جبت الصوف، هلا برجيكم اياه. بس في يلا يا حبيبي. ايه ساكن. نعم جمعت خشب من شانه. يعني شباب انا من وقتها رحت جمعت netherite، وقت ما خلصت ذاك الفيديو رحت جمعت netherite، رحت جمعت صوف. ايه يعني ضليت حوالي اليوم ونص من وقت ما خلصت الفيديو. يعني يا ريت هيك لو بتقدروا تعبي ب like واشتراك. ليكو هاي ال MG، وي والله حلوة. وهاي ال MG الثانية، هاي احلى MG. نطلع لها. لا لا طرينا. What is this? ما معي block. لا ولا معي. الصراحة ما سويت shovel، قلت مو ما بيستاهل اني اسوي shovel netherite والله. حتى انا سويت من شان، سويت انه جمعت من شان سيف pickaxe و axe بس. عادي عادي شباب عادي. يا جماعة شو هالكهوف؟ تخيل الله يا زلمة. من هنا نكمل، كمل كمل. وحياة الله بس قلت للتنين يمكن دروعي مو عليهم mending، والله لا يفرحوا، بصيروا ما لا يهتموا لأي شيء. كيف الشعب الطيب؟ ليكو ليكو. عيب عيب. والله ما لي حيل اتحارش فيهم، اضربن. يا جماعة شو كل هاد؟ خرف صراحة شباب، ما بعرف منين عندي looting والله. هلا راح انا رح اقتلهم وكمل طريق. حالة شغلك. عمل ست لحمات هايدر. حالة. تعال يا حبيبي من هنا. حاله في كهف ما بدنا نقرب عليه يا جماعة. اللي بيعرف إذا حدا بيعرف إنه هاي منطقة مشهورة يقلي، إنه منطقة نادرة يقلي. دخيل الله يا جماعة، شو كل هاد؟ ثانية قلتلكن شغلة، هاي لإلكن. بعرف إني طولت بس هاي لإلكن. اهو فتنا mode التلج. دخيل الله، ولا لهلا ما وصلنا. دخيل الله، دخيل الله. تعال okay. Oh my god، لو معي shovel شو كان صار؟ 7. بعرف عم تقولوا لي يا كريستيانو فيني من هون طريق، لا انا بحب اقطع هيك عشان اذا حبيت ارجع لهداك المكان يكون في طريق. ما بعرف شو دخل بس راح اسكت. اللي بعده من هن، يا الله يا جماعة، انتوا لو بتشوفوا ان احنا صرنا على الخريطة ثانية، يعني شوفوا ان احنا صرنا، يعني ليكو ليكو ركزوا، صرنا راح نصير على حدود الخريطة. انا بكره هاي المنطقة من هلا عم لكم. بارا تعي تعي تعي، بس بدنا 4 جلد، 4 جلد، 2 جلد، مع انه عندي جلد خير الله. تعي انت رح تعطينا جلد. اخي سعد دينك يا اختي، سعد دينك. نسوي boot عشان نمشي على الثلج والله. يا جماعة نحن من هون طريقنا من هنيك. oh my god، يكون نزلت من جيبه. الجبل كتير طويل. okay هيك هون في ذئب اكل. wow من هنا. طلعنا الجبل. يلا ما عاد نوصل. ليكو وين صرنا، ليكو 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 وين صرنا. هلا يمكن نحن برا حدود الخريطة. بدي اقول لكم انه نحن قديش بعد، نحن انا هون بيتنا، نحن هون بيتنا، نحن هون صرنا. الخط الاول هاد نحن هون هيك بيتي انا، هون نحن. تخيلوا. ما علينا اصلا عادي كل شي تضرب اضرب من هنيك. شرطوني نروح الطق. thank you. يلا ما عاد نوصل. خلص نحن هلا فتنا ب biome الثلج الذي لا ينتهي. هاي من هنيك. والله كيف المنطقة. وانا خيو لا تضحك علي، انا بعرف انه ما طقت. خير الله. تعال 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 تعال. شفت لي شي هاي مثل هاي؟ شفت شي مثله؟ لا. ليك وينه يا جماعة؟ الله لا يحول حدا مثله. يا جماعة رح ينتهي المقطع ونحن هادي عم نمشي. بلاقيكن، بشوفكن بمنطقة ال end. شباب شوفوا شو لقيت هيك وانا عم بمشي. ثانية ثانية sorry، رح سوي من هون. لا رح اسوي لها من هون. دخيل الله. ثانية يا شباب، من هنا يعني. ايوه لا، انا ما بدخل من الباب. احا، وين صار bucket المي؟ دخيل الله وين صار؟ oh my God. هيك شو رايك وقعك؟ ما تستبه شرطونا انه ما مات. بتشرطوني انه مات قصدي. هيك مات. حساسة. ثانية بس ثانية. حلو. بتعرف لو كنت لابس بوط الجلد كنت متت. روح. ما هن لحالهم عم يموتوا، انا شو دخلني؟ هذا البيت ما فيه شيء. نعم. أكيد أنت عندك أشياء أسطورية. تعال تعال يا حبيبي، تعال تعال يا عمري. دخيل الله أنا ميت، أنا عم أقولكن أنا ميت. ثانية بدي أعلم عليك. ما أعطانا وردة. شباب سامحوني لأني عم حوزق، لأنه ما بعرف شو صابني. دخيل الله. يا جماعة شو هال loot؟ والله القرية المهجورة بتستحي يكون عندها هيك loot. ما في شيء. اصلا عادي ما في شيء. ما ضل شيء. هاي القرية كلها. هاي خلصت. بس هذا اللي كسرت له الشمعة مزعوج من اشي؟ لا يقل لي يعني مشان اخذ رأيه. Ouch. بدنا نطلع لهنيك، تخيلوا. يلا بلاقيك من فوق. شباب تخيلوا انه البوابة كانت عند هاي القرية. انا لهلا بهاي السلسلة، بسلسلة سوري كرافت. ما حدا يفكر انه سلسلة sorry يعني اسف، لا سوري. Okay يا حلو، قتلنا ال iron golem اكيد. What what. Okay لك دخيل الله. بنجيب ال torch، torch يعني بنطلع لفوق. في شي؟ لا ننزل اصلا عادي. ثانية spider راجع لك. احا كأني اسمع صوتا، صوت زومبي صغير. حلو. ثانية. اوه اول مرة بلاقي chest. ما فيش حاجة. المكان يا حبيبي خلاص. تعرفوا كيف تلاقوا الصندوق بسرعة؟ تعالوا أعلمكم، أنا لازم ضل أعلمكم. تطلع لفوق بتصير الدورة. وإذا ما في كتاب لف وجهك وامشي. خليني يفكروك انك زعلان. Okay بس لا تقولوا هاي الخدعة لحدا. What ثانية بس دخيل الله. ثانية خليني اطلع اشوف شو في فوق. انزل انزل. Okay هاني ما لقينا شي، بتحس هو متاهة. خلاص ما لقينا حاجة نمشي. اوه لا ولا لا، رح ناخد هاي اكيد. شو هذا الكتاب؟ Protection. اوه هاتو، ما بعرف شو هاد. Knockback two هاتو. Bye dream. خلاص يا حبيبي. طيب ما لقينا شيء هنا. نم نم هاي. طب راح نفوت. اوه حلو حلو. شوفي هون. اها يا الله لقيناها. اول شي بتسكروا، لا ثانية، سكر. ما بعرف ليش، لا حدا يسألني ليش بسكر اللافا. دخيل الله دخيل الله. خلاص بتحطوا spawn point. Okay بتكبوا هدول باللافا، بتكبوا كل شي ما بدكم اياه. بتكبوا هاي، بتكبوا هاي الجلد هاد، بتكبوا السهم لأنه ال bow تبعكم إذا infinity. بتجيبوا ليون، بتشوفوا 3 3 6 1 7، يعني 7 عيون. هيك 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 بتحطي هون، بتحطوا هون 7 عيون. جاهزين؟ قبل ما نبلش لا تنسوا تحطوا like وتفعلوا جرس التنبيهات. و 3 2 1 جو. ندخل إلى ال End. ليكوا على ال spawn. Wow. Okay تعرفون انا نسيت اسوي potion ات night vision. كسروا الابراج. اجاني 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 اجاني. شو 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 في شو في؟ يلا دخيل الله شو في؟ يا الله. بنروح لهداك. كسر. يلا في برج هون، ما بعرف اذا شايفينه. على شغلة، بتعرفوا انه انا نسيت احط unbreaking على ال شو اسمه، شو كان اسمه، نسيت، على ال shield. هلا بتقولوا لي ليش عم تجمع؟ هلا بشوف بجيبوهن. في هذا البرج بنطلع له. دخيل دخيل الله يا زلمة، دخيل. ليك ليكو عشان تعرفوا بس يا جماعة، مو بس ثانية. بنطلع الشموع ما دام ما بدنا اياه، بنطلع ال axe ما دام ما بدنا اياه. هيك اجاني انكسر. تاكلوا وحدة؟ ما دام ما تكونوا جعانين لا تاكلوا. وانا معي iron، بتحللوا بسرعة اسرع. هلا انا عم لكم انه انا ميت. تاكلوا golden apple. لك يا حبيبي تاكلوا ومو تعال تعالوا، بس رح يرجع. ثانية. ما راح نوصل معك. تجهزوا لأي شيء شباب. عنا قتلوا، كسرت الابراج. يلا حرام. هيك انطقلنا golden apple. لا يا حبا. لك لك معلش استحملوا. صوته عالي، صوته عالي، صوته عالي. ماشي هيك انت ما رح تتربى، هيك انت رح تضوج. كب كب. لا يا الله. ثانية. كون نجيب ال crafting table. خلص يا حبيبي، حط هاي. ثانية. خلاص يا عمو، والله جنوا عليه. راحت ال crafting table. احا يا جماعة، هذا عن جد عصب، ما عم بمزح. ثانية بس خلينا نرتب امورنا معلم. okay سوي تخوتة، 9 تخوتة بكفي، بكفي نشيله. okay هي sorry، والله والله انا ما ببحث عن هيك، بس والله وهيك بيطلع لي، انا شو دخلني. طلع لي هدول وطلع لي بس. ارجع بس. لا عم بمزح. ثانية ثانية ثانية، الله عليك الله عليك. هات obsidian. اوه شو السرعة بالتكسير. okay okay، بدي احاول انه خليه يا كلب ذكي. مو هاي هون، مو هون. وين بدي اخليها؟ هون. ايوه تعال تعال تعال. صراحة ثانية رايح. Oh my god. ميت ميت. راح اخذ بتار كل اللاعبين. لك يا الله الاندرمانات كارهينو. يلا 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 يلا. نزل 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 نزل. نزل نزل، لسه لسه لسه. هربت، حرام هربته. طفي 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 طفي. هسه يا ولد. آخر سريرين. ايه موتك عايد اليوم. هاي العيون المتابعين. خلاص يا ولد. هاي لعيونكن قتلناه. خلاص يا ولد، خلاص خلاص. مات مات. شو هاي؟ اوه شو هاي؟ لا مو مني هاي تاني. لا والله هاي مني. انت ما بتستوعب. يا هلا يا هلا. شباب التطوير لليل، يعني راح نطور كتير. لا عم بمزح، مثلا شو بدي طور؟ okay شباب، بالحلقة الجاية راح نروح على مدينة ال End. قلتكن بنسويها، نقدر نسويها. لا نحن متنا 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 متنا. اي Enderman بيتطوع؟ تعال. تعال يلا ما زبطت، يلا عادي. شباب الحلقة الجاي رح نروح نكسر نكسر خلاص وليك. حنروح نكسر نكسر، رايحين ندور على بوابة ال ال والله قلعة ال Nether، قلعة ال End. okay شباب، لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعلوا جرس التنبيهات. كان معكم كريستيانو، و bye.